تأخرت، انشغل بالي، اللي طول الغيبات رجع بالغنايم، شو صار معك؟ غنايم؟ اللي شو بالك يا رفيق؟ صهركم شغلته بتنحل بيوم ولا يومين. لعب الفار بعبي عويديل، اللي شو اكتشفت؟ يا سيدي رحت على التربية سألت عنه، كذاب ما معه بكالوريا، ركبت براسي، حملت حالي وسافرت على الشام وحطيت اللي فوقي واللي تحتي وسألت عنه، كمان كذاب ما له اسم بالجامعة. العمى إذا صحي. صحي؟ أصبح العمى. سيك. ما بدي مصاري، بس احكي لنا مع اللي فوق. تكرم، روح. عراسي. بسيطة يا سلنجا. يلا ها تخروا له. احلى عريس جبنا. السلام عليكم عمي. لا اجيت جاي تكذب علي وتبلفني يا كذاب يا بلاف. طول بالك يا مختار وفهمنا شو القصة، الله يرضى عليك. ما طلع لا محامي ولا صرماية عتيقة. مزبوط الحكي ولا؟ لك شو صحي ما صحي ولا ابو دهيم، انا بعت عالم على الشام وسالوا لي. أنا بدي أسمع الحكي من عظمة لسانه، صحيح الحكي اللي عم يحكاه المختار ولا لا؟ صحيح صحيح صحيح، ما 3 مرات، بس هذا لا يلغي حبي لعفوفة. حبك حنش بسبع روس تمفع عيونك العمى، ليك ولا؟ ما تصير محامي، تصير دكتور، engineer، ما بعطيك هي والسما زرقاء، فهمان؟ عم طلع عليك يا واطي. حسام. حاضر سيدي. تعال وراي لك. لك حطيت راسي بالارض يا واطي. في عليك يا لقلو. عمى بعيونك العمى. يضيعون تعبي معه. عملت لي سحايا تحت الشمس، سحايا عملت لي سحايا سحايا. حتى انت يا اسعد. لا سلي ولا شلنقة، العمى في عيونك ما اذكاك، ولك بالف كل الضيعة مخليوني يفكروك محامي وجامعة، ولك حتى أنا جودة أبو خميس بلفتني. بحياة أختك، بحياة المحبة، تعلمني كيف بلفتن والحشا من صغري حابب صير دكتور سنين ولا جودة. أنا ما ناقصك ها. العمى في عيونك إذا صحي. العمى بهالضيعة ما حلا حا، ما حا بحب حا. جودة أبو خميس تقويم سنين، يا إلهي لو تزبط.